السلام عليكم، معك الفنانة الأمازيغية رميسة أعساس. اليوم غادي نهضر لكم على المهرجان أشكد نحوش. صراحة المهرجان أنا شرف لي أنني نحضر ليه، مهرجان أمازيغي أصيل 100%. باش أن يكون الإيقاع أمازيغي ويكون الجمهور كيغني معاه، شي حاجة اللي ما كايناش عندنا حنا هنا في مدينة أكادير اللي مدينة أمازيغية 100%. شرف ليا كممثلة وكفنانة أنني نحضر. صراحة أنا فرحانة 100%، فرحانة حيت حضرت لواحد ال événement اللي هو امازيغي 100% وغادي نغني مع الايقاع امازيغي. مهرجان زوين بزاف وما شاء الله جاو جمهور من اكادير وقدر الضيوف اللي جاو لاكادير جاو حاضرين ليه. انا فرحانة بزاف وشرف ليا انني نحضر لهاد l'événement. كنشكر المدير مهرجان عزيز وكنشكر مهرجان اشكد نحوش، وشرف ليا انني نحضر وشكرا بزاف. انت كممثله امازيغيه كيفاش تشوفي هاد l'événement اللي داز في اكادير؟ كنشوفو كاعتزاز وكافتخار بنفسي كممثله امازيغيه، كنشوفو كاعتزاز وافتخار حيت هاد الشيء قليل عندنا هنا في مدينتنا اكادير، حيت كنشوفو بزاف des événements كيداروا هنا في اكادير ما كيعترفوش بسوس وبالامازيغ 100%، ضروري كيدخلوا فيها شي حاجة عربية. بالعكس هذا المهرجان هذا خلاني انني نكون جاية ليه وانا فرحانة، ودرتها حتى في les stories ديالي قلتها للجمهور ديالي، قلت لهم بالعكس انا جاية وانا فرحانة وانا معتزه بالامازيغ. بالعكس حاجة زوينة بالنسبة ليا وافتخار بالنسبة ليا. ما يمكنش نجي لشي événement بحال هكا، ما كنجيش des événements بزاف، ولكن هاد l'événement جاية ليه وانا فرحانة. شكون؟ عرفينا بنفسك شوية. انا رميسه اساس، ممثلة امازيغيه، كمثل عندي اعمال كثيرة في افلام امازيغيه في قناة تمازيغت، وعندي افلام في دوزيم وفي الاولى، وعندي حتى افلام في اليوتيوب عربية، والحمد لله عندي جمهور ناس كيبغيوني. شنو تقولي للجمهور ديالك؟ كنقول الجمهور ديالي تسناونا ان شاء الله كاين الجديد من هنا للقدام، تسناو رميسه. الناس اللي كيبغيوني والناس اللي كيحبوني كنقول لكم تسناوني ان شاء الله كاين الجديد، وانا كنوعدكم بالجديد، شي حاجة غتعجبكم كيف ديما. كلمة بالامازيغيه. تاني ميرت النون اكون يحفظ ربي اسكو سامباركي، الله يدخل عليكم هذا العيد بالصحة والسلامة وباش ما تمنيتو ان شاء الله. تاني ميرتي اس ويب ايجنسي، تاني ميرتي سفيان، تاني ميرت نون كلكم، شكرا لكم كاملين وشكرا لهذه الاذاعة هذه، شكرا لخطكم.